برشلونة بآخر السنوات في البرنابيو، ومباراة كسر هذا الحاجز النفسي بالنسبة للريال واستعداد لمباراة الكأس. 12 كرة أخرى للبارسا، آخر دقيقة، آخر الثواني، فرصة مشان تبين واضحة. شوفوا لي هيك واضحة، يمكن واضحة ولا لسه بدها شوي غسيل. واضحة هيك 3-0 واضحة. وين هيدي اللعبة؟ يمكن بالبرنابيو، يمكن بنص أرضهم. محمد عبيد بنصحك تضل بمصلحتك أكثر، لا تتعدى على سيادك. روح ابعث لك هزمك الموبايل مع محمد منصور على بكره مشان تصلح لي اياه، لانه هذا مستواك تصليح موبايلات. ابو حسن بعت لي كيلتين سمك من المعمل اللي عم تشتغل فيه، عم حكيك انا بمستواكم. بتحكوني ريال ومدريد برشلونة، لا تتعدوا. كل واحد انسان يتعدى يعني خليه بمصلحته افضل. محمد عبيد موبايلات، ابو حسن بعت لي كيلتين سمك، صرعتني صراع اليوم الظهر. بدكن تلعبوا مع الصغار، بدكن تطلعونا برا. حميدو رجع على خط لبنان اصبط لك، والله سمعت نصيحة من هالدقان. فهمت علي كيف؟ انس عثمان كيف دبي معك؟ روح ابعت لك شريكي عياش. ايه يا ابو راشد، مراد اسماعيل وينك؟ محمد حمود روح تابع تمسيح، ماني فاضي. الشاشة صفت. يلا مسحت لكن مسحت لكن النتيجة مشان ما يوجعك راسكم. تصبحون على خير.